السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. واليوم ان شاء الله غنمشيو عند واحد ال modéliste الصديقة ديالي، عندها تبارك الله ابداعات وعندها ما تعطي ما شاء الله في الصنعة التقليدية ولا في صنعه الراندا ما شاء الله عليها. هانتوما تشوفوا جليلبات راقين غزالين، اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. وتناسق الالوان، القميص يا سلام طالع غزال غزال ذو جوده عالية، والدرس ما شاء الله بالعقيق طالع غزال تبارك الله ومحضر ما شاء الله. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. هانتوما معايا. وبالنسبة لهاد الجليلبه عاوتاني ما شاء الله طلعت هماويه هماويه وغزاله وديال الحضور. تبارك الله. اللي كيعجبني في الصديقة ديالي رجاء ما شاء الله عندها تناسق الالوان غزال غزال تبارك الله. واي وحده مشات عندها الفصاله زوينة، بعدا الفصاله خطيرة ما شاء الله. الفصاله الا بغيتو تفصلوا الفصاله عندها خطيرة تبارك الله. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. كلشي زوين كلشي متول تبارك الله. نتمنى ان شاء الله تزوروها، راه في دوار شيخ مفضل في المهم مدينة سلا اكيد، دوار شيخ مفضل. غنخلي لكم رقم الهاتف ان شاء الله في صندوق الوصف او العنوان ان شاء الله. والله يزين الصنعة، الله يزين الصنعة ما شاء الله. الصنعة راهي لما غنات كتستر واقيلا كتزيد في العمر ما شاء الله. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. وراه مازال ان شاء الله غندير لكم فيديوهات اخرين على الصنعة، راه عندها كدير الصنعة وكدير كشي ديال الراندا، الطرز التنبات، عفوا طرز التنبات، كلشي اي حاجة بغيتوه ان شاء الله زوروها. راه هي قريبه من بالنسبة للبنات اللي بغاو يمشيو عندها قريبه من سبيطار الحومه اللي في دوار شيخ مفضل. مرحبا بالجميع.